نحن بعد ما انتقلنا من مشتل لجنة أصدقاء غابة الأرز جين على مشروع التحريج يلي نفذته لجنة أصدقاء غابة الأرز بأوائل التسعينات، اللي هو عدة غابات عندها عدة تسميات. الغابة يلي نحن فيها هي اسمها غابة العرابين. غابة العرابين يعني يلي أول عراب بلش معنا تبنى أرزة على اسمه انوجدت هون بأول المشروع، ومكفيين على صرنا تقريبا بال7000 أو 8000 تقريبا عراب من كل الدنيا، من كل دول العالم، من كل الأجناس، من كل الطوائف، من كل الأشكال. كل من عنده أرزة. المهضوم واللي كتير اوتنتيك بهيدي الغابة هون انه اغنى رجل بالعالم وافقر رجل بالعالم يطلع له أرزة وحدة، مش أرزتين. مش بمصرياته بيقدر يعمل. يعني البابا القديس يوحنا بولس الثاني عنده أرزة هون، شرب الطاو العبد الخاطي هون عنده أرزة. رئيس جمهورية لبنان، رئيس جمهورية، عدة رؤساء جمهوريات، مواطنين عاديين بيحبوا الطبيعة عندهم أرزة هون. بيجوا مرة بالسنة باحتفال تنظموا لجنة أصدقاء غابة الأرز، بيجوا كلهم سوا بيتعرفوا على بعضهم وبيشوفوا أرزتهم كيف عم تنمى من سنة لسنة. الغابة هون مفتوحة كل السنة للعرابين ولغير العرابين، بس العرابين متصلين أكتر فيها لأنه بيجوا بيشوفوها. هلا رح نمرق ونشوف كل شخص عنده بلاك تحت أرزته، كل أرزة عندها رقمة نازلة على الخريطة التوبوغرافيك، نازلة على الخريطة الجوية. يعني كل أرزة عندها الكوردوني GPS تبعولها. في حال بعد 100 سنة ضاعت البلاك صار مسار، عنده الكوردوني GPS على أرزته، بيضل ماشي هو والخريطة بيوصل على الأرزة تبعوله، قادر يشوفها، قادر يقعد تحتها. رح نشوف كمان بالمشروع اللي هو المرصد البيئي أو الأوبسيرفاتوار للصيد اللي تعمر لخدمة العرابين يلي بيحبوا يجوا. رح يكون في متحف. هي من أقدم، يعني غابة الأرز أول قوانين صدرت بلبنان لحماية الغابات هي كانت لغابة أرز الرب، ونخضع لنفس القوانين من الأربعينات لليوم يلي بنخضع لها كغابة أرز الرب. هيدي أرض ملك بلدية بشري بالتعاون مع لجنة أصدقاء الأرز وبلدية بشري على من 20 و30 سنة لتاريخ اليوم بالتعاون. هيدي الأرض محمية أكيد و من كل شيء اسمه تعدي. يعني هات نشوف يلي عم نشوفه. هيدي الإيريس سدرتي، وليك قديشها حلوة، نوع سوسن. هيك الجمال بتطلع هون. اوكي مارك، شو عنا اسئله وليش نحن اليوم قررنا نكون سوا وشو رح نبلش نتمشى ونفرجيهم؟ هلا عم يسالونا هلا الشباب اللي بنجاوب عليهم، عم يسالونا اذا الارزه مزبوط انه على 40 سنه بتصير ماتور سكسوالمون وبتاخذ هذا الشكل تبعها، كيف بتغير شكلها؟ هلا بنجاوب عليها، بس نقول ليه نحن هون كمان، لانه قبل شفنا المشتل، بعدين اخذنا شتلات صغار حطيناهم هون وتنفرجي انه اذا هلا بعدين بنطلع بدنا ناخذ التليفون ونفرجي انه الغابه صغيره. اللي قالوا شربل لو ما صار في الانسان رجع تيظبط اخطاء الماضي بركي يرجع يشجر ويوسع الشجره. هلا كانت تعطينا ارقام قد في ارز هونيك، قد صار في ارز مزروع، يعني ما بعرف في بركي اكثر شيء بيقولوا بال 300 400 ارزه كبيره بس موجودين، صح. بينما حوالينا صار في 200 و 220 الف وهيك يعني ارزه. هلا بيعطينا ارقام كلهم. سو نحن هون لنفرجي هذا الشيء، لنفرجي انه إيه اذا امنا بوطننا وشجرنا وعلى الاصول مثل فرجينا مشتل قبل، في ناس مثل شربل والجمعيه بتابعوا، بيرجع لبنان اخطر مع الوقت وما بدها بلاوي سنين، بدها شويه سنين. فرجون شوي المنظر ونرجع لكم. يلا. انجوي شقفة من الجنة وهول الجبال. أكيد هذا الأرز اللي عم نشوفه كله قدامنا هو صار ملك لعرابين، لناس، لأفراد. كل أرزة عم تشوفوها هون بقبيلكم هي باسم شخص زرعها من 15 سنة، من 10 سنين، من 3 سنين، من 4 سنين. كل سنة في ناس عم تهدي بعضها، عم بيكونوا يعني أنا هالكادو دو نويل، هالكادو دو مارياج، هالكادو خلق حدا جديد، أي مناسبة قادر أهديه كادو للعمر، لكل الأيام رح يضل يتذكروا يلي هو إنه أنا عندي أرزة بجبل لبنان بمحيط غابة أرز الرب. هيدي أهميتها وجمالها.
اذا بنروح نفرجي الغابه قديش بعدها قد صغيره من هون. هيدا المومنت انه نفرجي الغابه قد ايه صغيره هونيك وقد ايه هلا عم تكبر. نقرا كوت لمارتين، شو رايك؟ بنفرجيه ولا بنقريه ما بعرف. تقري لنا اياه بليز. يلا سو بيقول لمارتين لانه نحن عم نحكي عن هذا الشيء. Les cèdres du Liban sont les reliques des siècles et de la nature. ليك هلا شو حلو؟ Les monuments naturels les plus célèbres de l'univers. Ils savent l'histoire de la terre mieux que l'histoire elle-même. قد حلو. لمارتين عم بخبر عنهم. سو اذا بدنا نترجم شوي. بيقول لمارتين يلي هو شخص فرنساوي عظيم، يعني شو بده يكون معلقوا بلبنان، واجا لهون وصار عنده أرزة باسمه. صح. وكان مغروم بلبنان. صح. قطع بحمانة، قطع بشوف، قطع كتير محلات، وقال انه من اعظم ما يكون. بقول انه هن مثل يعني المونيمون ناتورال، يعني هن زي ما نقول شو المونيمون هلا بالعربي، كيف انه في عنا بعلبك والاخبار وهيك يعني، بس هيدا ناتورال مزروعه يعني. وانه قديمين وبيعرفوا تاريخ البشريه اكثر من التاريخ قد ما هن موجودين. يعني هلا اذا بدك نحكي شويه استوار عنهم، بس مثلا شرب العالم من شوي انه هي بتعتبر الشجره الوحيده اللي الله زرعها، نشوف قديش قديمه. وبيرجع اقدم كتاب بالعالم يلي هي ليبوبي دو جلجامش، معروفه كتير، بتحكي عن هون عن الارز. وكمان انه قدامهم ايه هم بابا 100%. فلنشوف قد ايه في حضاره، قد ايه في تاريخ وهيك. ولا بعد شوي لما نكمل شربي بده يفرجينا شيء من هديك الميل. بنفرجي كمان على كود تاني كمان شخص فرنساوي تاني. بس هيك نفرجي انه قد ايه صغيره، لازم يعرفوا اللي عم يحضروا قد ايه بالاخر الانسان خلى شقفه صغيره من ارزاتنا، وقد ايه هلا عم تكبر. نجرب قد ما فينا نصور ليشوفوا الصغار اللي عم بيكبروا وقد ايه الغابه عم تكبر، واذا ما كبرت والمدى الحيوي تبعها وسع هي معرضه كمان لخطر. يعني مساحة الغابة القديمة هي 10 هكتار، مساحة الغابة الجديدة كيف عم تتوسع رايحة تقريبا لأكثر من 200 أو 300 هكتار، يعني مئات المرات أكثر من غابة أرز الرب يلي نحن بنعرفها. رح تشوفوا هودي البلاك يلي لعراق، وبالصدفة هلا هون عندنا ميكايلا فرانكوفا، ما بعرف من أي بلد، ممكن تكون من أوروبا الشرقية. هي شخص إجا حب يكون عنده أرزة هون، سمع بالمشروع بعدة طرق، سمع عرف بهذا المشروع. أرزتها لميكايلا موجودة هون. ميكايلا هي ممكن تكون شخص كل سنة تتشجع تجي على لبنان بس تشوف هذه الأرزة، لأنه هذه لإلها. يعني جمال هذه الأرزة رائع جدا، رائع. هنا جمال طبيعتنا اليوم يلي الازرق عم تحضروا قد ايه حلو، وعم بتشوفوا الثلج، صوت الرواق وصوت الطبيعه. هون الارز اللي عم نشوفه تحت، هيدي الغابه اللي بتعرفوها. هول الارزات مثلا ارزه مثل هيدي قديش عمرها؟ هلا هودي اللي عم بتشوفهم، هلا عم تشوفوهم بالكاميرا، هودي عمرهم بال40 سنه. هودي اكسبسيونيل بهذا المشروع يلي عمره تقريبا بين ال 15 وال 20 سنه. هودي الوحيدين في شي 20 شجره. كانت تجربه لوزاره الزراعه باواخر الستينات، عملوا تجارب للزرع بالمنطقه هون. هودي بعدهم باقيين من وقتها. بالتالي لانه نحن الارز بيعيش من 800 لل 1900، هذا موطنه الطبيعي. نحن اليوم هون على 2200، يعني عم نبلش نتحدى شوي الطبيعة ونطلع فوق المستوى يلي ممكن يطلع يعيش فيه الأرز. أصلا من خصائص غابة أرز الرب هون إنه هي أعلى غابة أرز بالعالم كمان. ما مفروض يكون في أرز على 2000، هي عايشة هون ألوف السنين، ونحن صرنا على 2400 وصلنا نزرع أرز. فوق 2400 عم نزرع الزاب اللي هي شجرة جدا مقاومة للصقيع والثلج. شفنا الزابه هونيك كثير حلوه. شرب قديش في شانس يطلع ارز وحده؟ يعني على كل 10 بتزرعون قديش معقول يطلع اشياء طبيعيه وحده؟ جربنا بمرحله معينه ان نكب بذر
بتعرف لانه الغابه مسيجه، ما في يعني ما عندها مدى طبيعي كتير كبير. بيطلع بس في شويه صعوبه، لانه برجع بقول نحن فوق ال2000 عندنا الصيف كتير قاسي، عندنا انقطاع كتير كبير بالشتاء، ما بتقعد تشتي الدنيا. الثلج كتير قاسي، الثلج ما عندها مشكله، الارز بالثلج والسقيع عندها مشكله، ممكن تعطش اذا متوفره بعض الكونديسيون، يعني في شويه فيع عليها، يضل في رطوبه على كعبه. وهون اهميه انه تكون الغابه مشكله فيها ورقيات، لانه الورقيات بتخلق ماده عضويه بالتربه وبتعمل فيه، يعني بتحافظ على الرطوبه بالارض. والهواء هون ما بيأذيها؟ الهواء المجلد، يعني مثلا لوفان جلاسيال اذا ما كان في ثلج ممكن يأذيها شويه، بيبس لها ورقه من برا، بس بترجع تفتق بالربيع عادي، ما في اي ولا باي مشكله. الثلج هو اهم حمايه لها، يعني كل ما كانت الشجره مغطيه بامتار وامتار ثلج فوقها بيكون احلى. في كتير بيطلعوا بيقولوا انه اذا الارزه منا مسطحه من فوق يعني منا ارز لبناني. بتعرفوا دايما بكل شيء شجريات البرعم الاخير من فوق هو بنسميه البرعم المسيطر، بس يروح بصير ما بيقعد في سيطره على البراعم الجانبيه والاغصان الجانبيه، بتفلش بالعرض. وبالتالي تنشوف الشجر يلي صار عمره فوق 1000 سنه بالغابه تحت كيف بلش ياخذ هذا الشكل، هو انه ممكن يكون عصفور شك على راس البرعم من فوق كسره، عاصفة هوز مجلد كسرتها، عطشت شوي صغيرة وهي أبعد نقطة من الشلش لفوق، بس تيبس بتروح السيطرة الرأسية، وبالتالي بتبلش شجرتنا تفلش وتاخذ هذا الشكل. أكيد شكل الشجر الأرز اللبناني هو مميز بين أصناف الشجر الأرز التانية بالعالم، أوكي. ورح أعطيكم شغلة صغيرة إذا بدكم تميزوا أرز لبناني عن أرز غير لبناني، شغلة جدا بسيطة، رشوا مي عليها بسبراي كأن الدنيا عم تشتي. إذا بتشوفوا الورق بلش يضب على بعضه، البراكتيه ضبط على بعضها، هذا الأرز اللبناني. هذه ميزة كتير خاصة بس بالأرز اللبناني إذا بدنا نميزه عن غيره. يعني نقعد معك تشوف كم سؤال، بس قبل هيدا اللي شايفينه نحن ورانا، كيف بعرف الفرق بين السابان والناس بتغلبت يمكن بيناتها بتقول هي سابان دو نويل او ارز لبناني؟ هلا عن بعيد في كتير ناس بتضيع بين الشوح، يعني السابان والارز، حتى اوقات الزابه شكلها اذا شوي كونيك باول مرحله، بس مجرد ما تقرب عليها الورق غير، الاغصان غير، الكوز الفروي غير كليا، مختلف جدا. الصعوبه بتصير اني اقدر ميز بين ارز وارز، بين السيدروس ليباني او الديودورا او الاتلانتيكا. هوني هيدي اللي اعطيتها الورق لما بيضب على الواحد هذا ارز لبناني 100%. خلينا نجاوب على كم سؤال عم نشوفهم من العالم عم تسالنا اياهم. يلا كانوا عم بيسالوا اذا بدك شربة تجاوب معهم، اذا هون بتزرعوا سيدروس ليباني فير ستينو كانو او هيك في فاريتيات، او بس ليباني هون بتزرعوا؟ ممنوع منعا باتا الا نزرع ارز لبناني. عندنا 3 مصادر اساسيه نحن بنجيب منها البذور. المصدر الاساسي هو غابه ازراب، ثاني مصدر هو حرش الحدد، حدث الجبه وحرش تنورين يلي هو من اغنى واكبر احراش ارز بلبنان، حدث الجبه وتنورين، وعندنا حرش ادم. هودي المصادر الاساسيه يلي بنجيب منها البذور. ممنوع يصير في غلط بهذا الموضوع. حتى بالمشتل البذره يلي بتجي من غابه ارز الرب معروف ترسابيليتي تبعولها، اي متى انجابت وين انزرعت باي بارتي بالمشتل يلي انجابت من حدث الجبه او تنورين او هونيك، في تراكينج عليهم. ومش بس للارز اللبناني، لكل الاصناف المحليه يلي عم نزرعها. اوكي. هلا اللي عم تشوفوه بالغابه هون هو مينلي ارز لبناني، بس بعد 4-5 سنين رح تشوفوا غابه مشكله من الورقيات، فيها السنديان، فيها العفص، فيها الزعرور، فيها في وشوشو لايف القرابل. وشوشتو لايف. يلا هلا اوكي سؤال تاني. ما قلت له يسكت، ما حدا يفكر هيك. سؤال سريع. لا سؤال تاني لانه لك في كتير اسئله. عم بيقولوا انه هلا حدا بده يزرع ارزته باسمه،
كيف بيعمل، شو بيتصل فيكم، شو بيعمل، عم بيسالوا هذا السؤال فيك تجاوب عليه. نرجع نعيد لانه اللايف اللي قبله يمكن في ناس جداد أوكي. كانه عن جديد. في على 06 672 562 672 562 06 مكاتبنا مفتوحة كل الأسبوع من الساعة 8 للساعة 5 عشية، ما عدا السبت من الساعة 8 للساعة 1. عنا الفيسبوك بيج تبعولنا سيدرز فريندز بشري، فيهم كل يوم يتابعونا على الصفحة، وفي cedarsfriends.org از ويب سايت بيقدروا يفوتوا يتابعوا، يسألوا كل شيء بدهم يعرفوه عن يكونوا باران لأرزها. هيك سريع، في ناس اشتقت لثلجات لبنان، لصوت ثلجات لبنان واحساس ثلجات. بدك اخليك تنزل يغاروا منا؟ نكلهم. ايه يلا حطينا؟ هولك كيف شو بدهم كان دبس العنب. هلا بقول لك في ايش بقى لايف بالثلجات؟ يلا هيك بكل قوتة بدهم دبس العنب، وبنخلق شيء اسمه بقسمة يلي هي سيجنتشر ديزرت بالضيعة يلي فيها ثلج بلبنان. بنروح على السؤال اللي بعده من كفة مشين فرجيكم هالجمال الرائع. سؤال عن كبر الأرزة رح جاوب أنا، وبعدين إذا شربل بدك كمان توضح أكثر وهيك. الأرزة لما بنزرعها بكون عندها بالأول هيدا الفارم اللي هيك شوي بنسميها بيراميد يعني. مع الوقت في عدة اعتقادات للموضوع، بيقولوا كمان لما يصير عمرها 40 سنة بس مش ضروري يعني بتبلش تفلش تاخد الشكل الثاني أكيد. بيقولوا بتصير هون أكيد ماتيور سكسوالمون، يعني صار فيها تعمل بذر أو كونز يعني هيك. هلا إذا عملت قبل الكونز وهيك فيها تكون ستريسد، يعني مش ضروري إذا عملت الكونز يعني كبرت أو هيك، في عدة أسباب للموضوع. أهم شيء نعرفه إنه ليه بتاخد الفورم بنقول هي أو بلاتو. في عدة اعتقادات، منها مثلا تحمي حالها من الهواء، منها لأنه بطل فيها تسحب مي من تحت لفوق. في كتير اعتقادات على الموضوع. في كتير كمان يعني في سؤال سألوه انه هي الأرزة الكونيفر الوحيدة يلي الكونز تبعها طالع مشان هيك اسمها أرز الرب، وهيك غلط، لأنه في كتير أشجار غير كمان الكونز طالعين. اخواننا بيحبوا يخبروا هيك بالكنيسة عادة، بس هي مش مزبوطة. في كتير شجرات ثانيين. الشوح اللبناني طالع هيك كمان، هو أكبر كوز شوح بالعالم، طالع طلوع أصناف الشوح وهو طالع طلوع. يعني مش قصة انه في علاقة مع الله او شيء، هيدا انه عم نحكي علم، اكيد نحن بنحترم كل الاعتقادات وهيك. في شغلة كمان انه عم نحكي كوتس وهيك، حدا مثلا مثل شربل لنقول بيعرف كتير عن ارزات مسقف جدا عنهم هيك. في كمان شيء بالعهد القديم بس هلا بيستعملوها كجملة، بيقولوا عن حدا تكلم عن الاشياء من الزوفة حتى الارز، يعني بيعرف كل شيء، قصص صغيرة قصص كتير كبيرة. هيدي كمان كوت حلو، مش حلو؟ على فكرة زوفة في كتير هون، ويعني من الزوفة للأرز موجودين هون، يعني حدا وما بينهما يعني 100% كله هذا موجود هون. صح. هيدي بعد على الأرز. هلا هون مبينة قد ايه الغابة صغيرة، وكانت هالغابة عم تنقرض تقريبا لأنه قد ما قطعوها، إن كان الفراعنة، إن كان يعملوا هيكل سليمان، إن كان يعملوا سكك الحديد، قطعت لحد ما هلا. إذا في كمان أنت شربل تخبرنا، في أكيد ملكة إنجلترا وفي كمان بطرك وفي متصرف إن حميوا عملوا مثل سور حواليها لتنحمى الأرزة، مش هيك عم نشوفها صغيرة وبعدها موجودة، وإلا كانت بركة راحت يعني. والأرزات الهونيكي هذا كتير مهم نحكي عن عمرهم، لأنه في كتير أخبار أنه أرزات لبنان عمرهم 5000 و6000 سنة وهيدا. شربل كانوا من الناس اللي مع يابانية وهيك درسوا هذا الموضوع ومنيح نجاوب عليه. بدي احكي عن هول شغلتين اللي سالهم مارك، بدي احكي نقرب على الشمس ونحكي عن موضوع السور اللي نحن بنشوف شويه احجار، قديش اهميته ومين عمله. السور باواخر 1800 تكفلت فيه ملكة بريطانيا بوقتها، تمويله وقت اللي مندوبينا او خبروها عن عظمة الأرز هون الرحالة الإنجليز والأوروبية اللي مرقوا هون، ساهمت وتبرعت بمبلغ مالي كبير لتعمير هذا السور، وبعده من وقتها لهلا قائم، بيقشط كل سنة شوي صغيرة منه، بنرجع بنرممه مثل ما انعمل من الأساس.
لبنان بلد انسكن من الوف السنين، يعني امريكا بلد جديد، بركي استراليا بلد جديد. كان عدد سكانه كتير كبير، وبالتالي الغابات خفت مش اخر 100 سنه، خافت من 3000 سنه وجاي. هلا اللبناني تا يقدر يحافظ على شغله، وهيدي نصيحه للكل، اعطيه طابع ديني لشغله بتقدر، خاصه بمجتمع محافظ او مجتمع متدين نوعا ما ببلدنا، اعطيه طابع ديني بتحافظ عليه. هلا هو الارز مقدس، عم نحكي علميا او ايمانيا، مذكور بكل الكتب السماويه، وبالتالي الناس حافظوا عليه وخلقوا اساطير كتير حواليه. يعني الاساطير المهضومه انه كيف المرأة اللي عم تسخن الحليبات واستعملت بالنار شويه حطب من خشب الارز، كيف الحليب صار دم. وبالتالي هالافكار اللي رسخت بعقول الناس انه بدنا نحافظ على الارز لانه مقدس، اذا بنعمل فيه مركي بيصير في شيء سيء بعيالنا او شيء، وبالتالي قدروا حافظوا عليه لتاريخ اليوم. وبالتالي نحن اخذنا منهم هذه الفكره وكفينا زراعه ارز، وهذه لازم تكفي لميات وميات وميات السنين. One more question. عم بيسألوا هون قصص علمية على الآخر، يعني إذا بتزرعوا سوربوس وأبيض سيليسيكوا وآسر بالمشتل عندكم؟ سوربوس بنزرع صنفين سوربوس، بنزرع السوربوس تورميناليس وسوربوس فلابيليفوليا. المهضوم إنه السوربوس فلابيليفوليا بالصدفة لقيناها على 2500 طالعة واحدة، أوكي، وحتى عاملة بذر، لمينا البذر منها وعم نجيب كثير، كنا بنحرش هذا الفلابيليفوليا والتورميناليس. شو الاصناف الثانيه؟ الاسر؟ ضيعنا السؤال. ايه عن الاسر. الاسر عندنا اثنين وموجودين بغابه ارز الرب، عندنا الاسر ارمونيوم والاسر توريكولوم. هودي اسر ارمونيوم بالنسبه لجبل حرمون، وتوريكولوم بالنسبه لجبل طوروس، اثنيناتهم موجودين بالمنطقه هون كمان، ومزروعين صاروا ببين الشجر يلي موجود اللي عم نشوفهم بالفيديو اليوم. اللي بيتبنى ارزه قديش بتكلف؟ مره او مره بالسنه؟ مرة بالعمر. كان قديما ايام الدولار قديما كان $100 تتبنى ارزة للعمر كله سوا، اللجنة بتهتم فيها فروم زيرو تيصير عمرها 10 سنين بالبلاك بكل هودي. هلا بسبب تغيير العملة وشوي عم نلحقها تقريبا ب 320,000 اليوم. هلا شو بيجد معنا بعدين لقدام اذا رجعت العمله لورا اكيد رح ترخص. $7 صارت نص السعر. صح، لانه هي الكلفه الاساسيه بتربيتها وبعنايتها بالبلاك يلي بتنزل تحتها، هون الكلفه يعني. واليوم يلي بياخذوا ارزه بيتبنوا ارزه رح يتبنوا ارزه يمكن عمرها 10 سنين، لانه نحن صحيح بيجينا 500 او 600 شخص بالسنه يعملوا يعربوا ارزه، بس نحن عم نكون عم نزرع الوف والوف والوف قبل سنين. يعني ممكن اليوم شخص يجي ياخذ ارزه صار طولها مترين او 3. بدي اسال سؤال وفرجيكم شيء كثير حلو. نحن مثل ما شايفين هون واقفين على كعب وادي اديشا، وقاعدين بشيء بسموه بالفرنساوي انطونوار، يعني قمع مثل قمع. انتبهتوا؟ يعني مسكر علينا من كل الميلات. الجبال كثير حلوين، اعلى جبال لبنان 2083 او 85 متر، وبالنص الارزات هون. قديش هيدا السيت اب الطبيعي ساعد الارزات، لانه في ارز وين ما كان بس هون سبيسيال، وقديش مهم نعرف انه الارزه ما بتطلع على راس جبل. ايه لا، اذا بنطلع هونيك بدك بس تنقول اذا بتطلع حتى هونيك، يعني قال شرب القبل انه يمكن هون طبيعيا ما كان في ارز بهذا العلو. الارزه في مطرح، يعني في شيء قلناه قبل، الارزه واللزابه هن ما فيك تفرقهم، بس ببلشوا سوا من 1000 متر تقريبا شوي اوطى، ولما يوصلوا على 1200 2100 الارزه بتوقف، اللزابه بتكمل عنا. هيدي معموله هيك عاده. هلا في يمكن بسبب تغير المناخ الارزه تقدر بركي تطلع شوي او حتى تتخبى، بس عاده الارزه بتتخبى من الهواء الكتير قوي، ما بتقدر تطلع مطرح ما بتطلع اللزابه وهيك. هلا الحلو نفرجي قبل ما شارب الكاميرا يكمل سؤاله، وكان لازم نحكي عن عمرهم. هليك هونيك الغابة اللي عم تعلى كمان كتير كبيرة، يعني تخيل لما بكرة هيدا كله يصير في غابة هيك كلها سوا، ما بزن مبينة. هون بحب خبركم انه هيدا الفيرسان اللي مقابلنا هلا هو عم نتجه صوب الشمال، يلي مبلشنا من غابة أرز الرب يلي هي بشكل او نحن هون،
عم نتجه شمالا تنوصل على اهدن، على حرش اهدن، تنوصل حرش اهدن بهيدي الغابة. يعني حرش اهدن رح يلف الجبل، رح نوصل لازم يصير لكفي في سجادة خضراء كبيرة قريبا 100%. واكيد مش بس ارز، مشكلة من كل الاصناف مثل غابة حرش اهدن. يلا شرب تشالنج، تحدي للكل، تعوا ساعدونا نغطي هذا الجبل اخضر 100%. وهذا المشروع يلي هو كمم الأرز سميناه، لجنة أصدقاء الأرز سمته كمم الأرز، يعني نوصل كل الكمم بلبنان ببعضها من هون لنوصل لجزين بالأرز وبالأشجار المحلية. لما نحن نرجع نزرع الأرزات اصلا كل شيء تحتها وهيدا بيرجع يعني مهم يعني نرجع نزرع، مهم نرجع نرد هالشجرات لهون لانه بغيروا كل الايكو سيستم. وعم نحكي عن اهدن يعني من شوي لانه في سؤالين وقت كنا باللايف تحت عن اهدن. اهدن كمحميه هي تقريبا من اهم محميات لبنان. التنوع البيولوجي من ال 2600 شجره وشتله موجودين بلبنان في 1063 منهم بس باهدن، يعني عندها بتبلش على 200 متر بتنتهي على 2000 متر قد ما كبيره وقد فيها تنوع. فاذا بنقدر نحن نوصل كل هيدا الشجرات سوا بيرجع كمان العصافير بينقلوا بذر من تحت لفوق بيرجعوا بردون، بس لازم شوي نساعدهم. هيدا اللي عم بيصير، نحن هيدا اللي عم نعمله عم نشوفه هون. خلينا نجاوب قبل ما ننسى على عمر الارزات. اذا عنا عن جد ارز عمرهم 4000 5000 عم تهرب انت من الجواب؟ لا مش عم بهرب من الجواب، نحن بننبسط هون كأهل بشري او نخبر انه ايه 4000 5000 سنه. بصراحه ما انعمل بعد للتاريخ اليوم دراسات علميه دقيقه 100% تعطينا عمر الأرزة أو أقدم أرزة داش. بتعرفوا ممكن نشوف أكبر أرزة بس مش ضروري تكون هي الأقدم، لأنه ممكن هذه الأرزة كانت من 1000 سنة 3 أرزات كبروا مع بعضهم حد بعضهم، والأرز كتير عنده خاصة كتير مهمة إنه بيندمج ببعضه. هاو 3 أرزات بيصيروا أرزة بعد 1000 سنة ويلي عم نشوفهم تحت. هلأ في التقنيات هلأ عم نشتغل مع الإنرا بفرنسا تا نقدر بالفعل نعرف بركي من الكربون 14 او من التاريير دو بريسلر يعني الكاروتاج، بنصير نعد لي سيركل جوا. بس على الأكيدة عنا أرز بال1005 هودي على الأكيد. هلا ممكن بالصدفة يطلع معنا أكبر بالعمر بس مش ضروري تكون هي الأكبر. وعلى فكرة هي مهضومة ان طانك دندرولوج، يعني ناس بتفهم بعلم الغابات. كيف بيقولوا الحجر الذي لعنه البناؤون أصبح حجر الزاوية. أبشع أرزات كانوا من 2000 سنة يلي إذا بدك الفينيقية أو غيرهم إجوا تيقصون، ما رح يقصوا الأرز البشعة ينزلوها من هون لبيبلوس تيودوها ما بعرف لوين على العالم، لأنه منا ترون برانسيبال كبير وحلوة. هودي الأرزات انتركوا وهن اليوم هن رمز بلادنا، وهن أجمل شجرات وأكبر شجرات بالغابة يلي هن هلأ التحفة الفنية العايشة بعد 2000 أو 3000 سنة موجودين بقلب الغابة تحت. نسأله كيستيون بياج ايه مثل قصة التفاح. ايه وين أحلى أرزات في العالم؟ أرزة العلم من وين؟ أرزة العلم من غابة أرز الرب اللي ورينا. ليك خلينا نشارك هيك كم خبرية. بيزعلوا الباروك وبيزعلوا الكل هيدا السؤال. لا ما فيها، خبركم لا. النكتة انه نحن دايما بنسأل أطيب تفاح وين؟ أرطبة. أطيب تفاح بلبنان؟ بشري يعني منطقتها يعني ما انه للنقاش الموضوع. نفس الشيء بنحكي عن الأرزة. لا بس بالتفاحة نحن وصلنا لأجريمنت انه اطيب تفاحه من ارضها بتقطفها وبتاكلها. بالارز ما فينا نكذب على بعض، يعني الارز فيك تحكي قد ما بدك بارز، بس ارز الشمال هو عن جد يعني اذا عم نحكي من نيحه تنورين وخاصه هون يعني الارز هون يعني. لا اكيد. ليك خلينا هيك نشارك كم خبريه مخدومين. اول شيء انه الارز لانه هيدا في كثير عم يسالوا اسئله هلا، اذا بتحضروا الفيديو اللي قبل عملناه من تحت جاوبنا عنهم، اذا عم بيقدروا يزرعوا الزاب او لا كمان جاوبنا. هلا اذا تمشينا ليك ما بعرف انتم هي مبينه هونيك ارزه في الزابه حدها ما اذا مبينه نحط الاصبع يا حيه هيدا. شوفوا الفرق بين كيف الزابه كومباكت اكثر من الارزه. اوكي تنشارك هيك كمعلومه. بيقولوا انه اكيد الارزه يعني كلمه الارز موجوده بالعهد القديم او 71 او 72 او 76 مره لانه في عده تسميات، بس لبنان موجود بالعهد القديم 64 مره، موجودين حد بعدهم 23 مره.
يعني تشوف قديش هي من كتير زمان الفكره يعني انه الارزه موجوده حد لبنان دائما وهيك. وقبل حكينا عن لامارتين، هلا لازم نحكي عن سانت اكزوبيري لانه نحن هلا عايشين بحرب. فسانت اكزوبيري بقول هيدا الشغله بتعرفوا يعني اكيد هو اللي كاتب لو بتي برانس يعني بشبه السلام للارزه، بيقول لا paix est un arbre long à grandir. Il nous faut de même que le cèdre aspirer encore beaucoup de rocailles pour lui fonder son unité. يعني الفكره تبعها تنترجمها وهيك انه كيف تكبر الارزه، كيف بيكبروا الشجر، لانه هن بيحطوا شلوشهم بالارض وبياخذوا من الارض المعادن والاحجار بفرفتوهم والمينرالز والمي وبيطلعوهم. سو بدنا كتير نشتغل بعد لنفرفت الصعوبات وهالاخبار لنوصل للسلام. هيدي الفكره اللي هو بيحكي فيها وبشبه السلام لارزه لبنان. وبالاخر لما رح نخلص، لما بعرف بس ما اذا رح ننزل لتحت او هيدا، بدنا انت حكيت وقت ارزه العلم كمان، وقت عملوا العلم في تاكس كتير حلو اذا بنقريه بننهي فيه، بيكون كمان كتير هيك اسبوار لنا لبعدين ونتركها بعد شوي. حكينا عن كل شيء وما حكينا عن حيوانات يلي معقول تكون عم تتمشى بين هالارزاق. شو عندنا معلومات؟ انا هودي اللي كنت بدي اقول لك اياهم، نحن ماشيين على الثلج، يمكن بالصيف ما قادرين نشوفهم خاصه بالنهار لانه بيتخبوا، بس هلا على الثلج رح نشوف الدعسات تبعولهم. كنا انا وشربل وقت انت جاي عم نطلع عليهم وعم نقول قد ايه في حيوانات. ما رح اقول اني الاكسبير بهذا الموضوع، بس لانه عايشين هون شوي بنعرف شو الحيوانات الموجوده هون. عندنا الارنب البري متواجد بكثافه كتير كبيره هون، عندنا الثعلب الواوي يعني، بالبركة عندنا فوق يلي عاملينها تنسقي هون. في مرة للأسف لقينا ديب ميت فيها، فات عليها ما قدر طلع منها، معناتها الديب موجود. ونحن ماشيين هلا شفنا دي تراس، ما بعرف إذا ديب ولا كلب، بس الكلاب بهذا الوقت هون نزلت على الأرض الواطية، معناتها كثير احتمال يكون في دياب هون. هلا بالحيوانات الصغيرة من السنجاب، من عروس الفار، من كتار، ما بعرف مني الخبير فيهم، كلهم سوا بنشوفهم بالصيف هون، خاصة اللي بنجي كتير بكير على المشروع بنلاقيهم موجودين. من ناحية الطيور هيدي الأهمية الكبيرة، صار في عنا النسر، ما رح أعرف شو اسمه بالضبط، بس في كذا كابلز، كذا جوز نسورة صاروا موجودين هون دايما سنويا موجودين هون. اكيد بالنسبه في غيرهم طيور جارحه كثير مثل الباشق، مثل غيرهم وغيرهم، واكيد العصافير الصغيره كلها سوا متواجده هون. وبالنسبه للطيور المهاجره، في هذه المنطقه كثير بيمرق فيها طيور مهاجره. فيني اقول حظنا حلو انه اولاد المنطقه هون واعيين انه بالنسبه للصيد الحجل كثير في حجال هون، واعيين كفايه انه وبيحفظوا وبيحموا الحيوانات البريه اللي موجوده هون. هيدي نعمه عنا اياها بهذه المنطقه هون، نجرب نستفاد منها، وبركي تنعدى غير مناطق انه على القليله هالحيوانات البريه المحليه حافظوا عليها، لانه هذه ثروتنا. كيف الارزه ثروه وطنيه، كمان الحيوانات الصغيره هن ثروه وطنيه موجوده عندنا. كثير بدهم نحكي عن غابه الارز بنص بقى كفره. مزبوط، شو لازم نعرف عن غابه ارز بقى كفره؟ هيدي يلي موجوده فوق، هيدي برجع بقول اهل بعكافره بيسموها المحرج، نحن بنسميه ارز شمعون. هودي انزرعوا لايام الرئيس كميل شمعون كتجربه، مثل هودي الكبار اللي عم نشوفهم هون، نقوا اعلى نقطه بالمنطقه هون وزرعوها تيشوفوا اذا على هذا العلو بينمى الارز. شكله ماشي حاله منيح. نميوا الارزات بس طلعوا بشكل البونزاي، ما طلعوا كتير طلوع لانه الهواء المجلد هو يلي عم بيكسرها من فوق. يعني الثلج وين بيغطي بيحمي البارتي يلي طالعه فوق الثلج، بيجي الهواء المجلد بيبسها بيحرقها، تاني سنه ما بترجع تفتق من هون، بترجع تروح بالعرض. ونحن كاولاد بشري بس بدنا نعرف اذا في عاصفه جايه، بنطلع من بشري على هيدي النقطه بالذات، بنسميهم المداري. يعني بيكون اول ما بيضرب الهواء بيضرب فوق، بيصير الثلج ينزل من عندهم نزول صوب بعكافره، بنعرف انه بكره جاي عاصفه، وبالتالي هيدي المنطقه كثير معرضه للهواء. بركي على هذا الارتفاع زرعنا بغير محل، كانوا يمكن طلعوا عليوا اكثر، منا هالقد معرضه للهواء.
بس ارزات عمرهم تقريبا شي 60 سنه صاروا فوق. ارزات كتير حلوين ومش غلط انه يكونوا موجودين فوق، ونحن نتشجع انه نزرع كمان على هذا العلو. ولو ما اخذنا شكل الارزه يلي نحن بنحب نشوفها اللي هي طولها 40 او 50 متر يعني. رح نعمل تمشية بنبسطوا بالمنظر بنرجع بنكفي الحكي اول الطريق. مثلا نحن عرابينا هون ما سمعت شك. حبيب وفاليري سعادة. حبيب وفاليري سعادة، هيدي ارزتهم هون. Good question. تأخر الثلج هالسنة؟ تأخر كتير، يعني بالمبدأ كان مفروض على القليلة بنص كانون الأول نبلش بالثلج. بعد ما بلش هلا قلنا 3-4 سنين عم نتعود على فكرة إنه الشتوية عم تتأخر تتجي وعم بتمد للربيع أكتر. ما بعرف شو السبب، بس كل شيء وفي شتاء نأمن مي للمياه الجوفية، هذه شغلة مهمة كتير. بس أهمية الأكبر هي للأرز، للثلج باردون. لازم يكون في ثلج، لأنه الثلج هو اللي بيقدر يخزن مزبوط كمية مي كمياه جوفية بباطن الأرض يعني. ما رح نيأس، ناطرين الثلجات. الشتوية بعدها بأولها، بعد عنا كانون الثاني، عنا شباط، عنا إدار. كل هذا الوقت قدامنا، لازم هذا الجبل كله سوا. البيس دو سكي حنا قدامنا هوني، هن اعلى بيس دو سكي بلبنان والاقوى من ناحيه الكابونت، بيوصلوا تقريبا ل 3000 متر فوق. عم بيسألوا إذا في معزة بفوت لهون، شو بتعملوا لما يفوت المعزة؟ وسألوا كمان إذا في غزلان وإذا في وايلد كاتس. وايلد كاتس ما بفتكر، غزلان أكيد لا. بالنسبة للمعزة، هيدي الأرض كانت تنرعى سابقا كتير، يعني برجع بقول هيدي النقطة هون على هذا العلو ما كان في أرز. جينا وبلشنا نزرع أرز، بركي المعازة حسوا حالهم مغبونين او حسوا حالهم انه يا اخي هذه الارض تاريخيا كنا نرعى فيها معزتنا، كنا نمرق من هون تا نروح على نبوعه يلي باول المنطقه هونيك تا المعزه تبعولنا تشرب، تا ما نقطع رزقتهم، لانه هيدي ارضهم وهيدي لازم يعيشوا منها، وهيدي شغله كتير مهمه استمراريتهم كمعازه موجودين هون. عملنا اتفاق نحن وياهم انه نحن رح نزرع هون هالمنطقة اللي بدكم تمرقوا فيها تتشربوا معزتكم، نحن رح نعمل لكم برك اصطناعية تشربوا المعزة، انتو ضروري تبقوا ونحن ضروري نبقى، بس ما نفوت ببعضنا. وبالتالي نسجنا علاقة نحن والمعازة، صاروا بنفس الوقت حراس معنا. من الايد الغريبة اوقات اللي بتقطع الهون بنلاقي المعازة عم بيساعدونا، ما عم يخلوا حدا يتعدى يفوت لهون. وهذه شغلة نادرة بالعالم، انه تخلق علاقة بين ناس عم تزرع وناس عم ترعى. هيدي شغلة مهمة قدرنا اشتغلناها بمشروعنا هون.
كمان سؤال اللي عم بيسالوه انطونيين، هول الارزات قد ايه صاروا مزروعين؟ مع انه جاوبنا قبل، وقد ايه بدنا تقريبا لهيدا الجبل بوجهنا يصير كله اخضر؟ شوف، اذا بتشوفوا هون هودي الارزات اللي مقابلنا كلهم نفس العمر. رح تلاقي وحده طولها 3 امتار، وحده متر ونص، وحده بعدها صغيره. هيدي الطبيعه، هذا التنوع بالطبيعه. ليش هيدي كبرت؟ لانه بركي شلشلقة تراب اكثر او مي اكثر من الثاني سبقتها. ممكن بعد 5 سنين يوقف نموها هيديك ترجع يلقط شلشة وتكفي. بعد 200-300 سنة ممكن نشوف غابة كثيفة كتير بتشبه بعضها، وممكن نشوف هالديكالاج بين الشجر بين بعضهم. بس هذه الغابة اللي عم تشوفوها هون صارت شكل غابة، هذه مزروعة من حوالي 20 سنة. يعني بعد 20 سنة رح تشوفوا غابة كتير كبيرة كتير حلوة يعني. وبالتالي لأنه اليد البشرية كيف فيها تنزع، فيها كمان تساعد. ساعدناها أول 5 سنين بالمي، بالسماد العضوي، بالكومبوست، بكل هودي كنا عم نجرب نساعدها تتخطى ستريس الصيفي اللي هو كتير شوب أو كتير جفاف. هيدي الزابة هون إذا بدك. هيدي الزابة. في شغله بس اذا فينا كمان نضوي عليها، لانه في ناس عم بيقولوا انه هلا هيك حوالينا ما في شجر والغطاء النباتي جدا فقير. انا والشباب بنقول لكم كومبليتلي لا. اذا بس نبرم بتشوفوا هون هيك قد ايه في نباتات. يعني مثلا هيدا اسمها كونتو ليمو ليبانوتيكوم كمان يعني. هيدا مثلا في مثلها وغيرها المعازب بقصوها تيولعوا ليتدفوا. مثلا كيف ما بتطلع هون في اكيليا، في خبار هونيك الصفر، هول ايباريكوم. يعني في تنوع مش طبيعي هون كتير كبير. اكيد لازم يكون في كانوبي، نحن بدنا الارزات يرجعوا والزاويات يرجعوا هيدا، بس مش يعني هيدا فقير. هي يعني الشغله الاساسيه اللي تعلمتها منك هيدي السنه يا مات، انه نحن بس نطلع على الشجر وبننسى نطلع بالارض. مزبوط. فبالارض شغله كثير مهمه. اول شغله تعرفت فيها على مارك، اجى عم له شجر قليل، شجر كثير، قال لي روق ما تطلعوا طلوع، طلعوا نزول. مثل ما ساعات بنتمشى بطرابلس او بنتمشى بصيدا، دائما بقول لكم ما تطلعوا دغري، تطلعوا طلوع، طلعوا على الشبابيك، طلعوا على البلكونات، طلعوا على القناطر، طلعوا على الارميد. فزيت الشيء بالشجر بالطبيعه. بتتذكروا طلعنا بالصيفيه عملنا حلقه كتير مع هو الشخصين العظيمين بقرن السوداء، ما في ولا شجره فوق، بس لدرجه اشياء صورناها على الارض والزهور والاعشاب والنباتات، بعتقد شفتوا قديش الغنى عنا بيضل مكفى ل 3000. طيب انا هون بدي اخذ بريك صغير وخبركم انه الشبيبه رح ترجع مشي لانه صاروا وحل. نحن كثير نحن مبسوطين فيك انطوني، ليك عم بصير مزارع. صاروا ساعه بنظف بس انه تبعتوا نحن وجايين بكير من ساعة ما حسينا انه كنت مجلد الارض. صح. هلا بلشت على الشمس تصيخ شوي. رح ترجعوا مشي على الزفتات لتحت. بسيارتي ما بتطلعوا. ما عندنا مشكل. عم بيسألوا اذا الثلج عم بخف من فترة لفترة، عم بخف مع السنين؟ بالفعل سيسيكليك ما لنا عم نقدر يعني نعرف. من 2-3 اجى ثلجات كثير قوية. من شي 7 سنين بالفعل ما اجى ثلج. فعليا المنطقة ضلت كتير بعيدة عن الثلج، بس بالمبدأ عم بيجي ثلج. دقيقة إلا بونجور للمدام، مدام كريستيان بيروتي موجودة معنا. كريستيان أول شي زميلتنا كانت بالجامعة، أول مرة بشوفها على الشانل. 5 سنين مع بعضنا يعني. كريستيان هيك رحيب الأرزات في مطرح هونيك ناطرته للصبي، ما بتخليه يطلع بعيد عن البيت وحده. كنت عم تسأل عن الغطاء النباتي. ضروري بهذه الغابة هون في بعض الأرزات ممكن يموتوا، ولازم يضل في فراغات، لأنه في نباتات إذا ما أخذت شمس وضوء مباشر عليها ما فيها تعيش. وضروري يكون في هودي الفتحات هون للعصافير للحيوانات، ولا هودي النباتات اللي بدها شمس ديريكت عليها. مش عم بقدر امشي، وحدتكم كتير تقيل. شو عالثلج؟ شربانين مي مزبوط، يعني الوحل مثل كأنه أرض طينية ثقيلة. شو اسمه، أرجيلو؟ صح. عن جد لازم تيجوا تشوفوا شعور الناس العرابين وقت اللي بيجوا لهون، كيف بيقعد يتلقح تحت أرزته، ماشي بيقضي نص النهار قاعد تحت الأرزة عم بيتأمل فيها، عم بيشوفها. خصوصي وقت اللي تبناها كانت صغيرة، عم بيشوفها كيف عم تنمى كل سنة. شعور ما بيحسه إلا العراب يلي كأنه زرعها بإيده وعم بيتابعها.
في ناس بلشوا يجوا اولادهم معهم لهون، بدقوا لنا بليز فينا نفوت يا خي. مش انه فيكم تفوتوا، هيدي لإلكم، هيدا حقكم، هيدا نحن بخدمتكم، نحن فينا نساعدكم ندلكم عليها. وبالتالي انتم عم بتشوفوا هون المنطقة مقسمة دي زون، زون ويونيتي. كل شخص بيعرف أرزته بأي زون وبأي يونيتي بيقدر يوصل مجرد ما يكون معه رقم الأرز تبعوله، مثلا يونيتي 4 زون 5 رقمها 6520 بضل واصل عليها مباشرة. اميزنج داي. عنا ابو شادي توني عم يحضرنا وعم يعمل كومنتس لاول مره. بدنا حمص. عنا كريستيان عم تعمل كومنتس لاول مره. عنا تيم استراليا كله معنا اليوم. اليكس انمين ما بيقفى ولا وحده. اليكس عم بيحكوا لاتين الجايز. في شباب هلا بيسموا ما هيك وقفنا هون. اوكي. بس بدنا نسالك سؤال انطوني، رح نكمل الفيديو بالغابه تحت تنعرف اذا بنسال سؤالين هلا لانه اجى سؤال. رح نخلص كل شيء هون لانه الغابه بتستاهل فيديو وحده. خلينا نصور اول ما شوي صغير يصير في ثلج لانه اوريدي صورنا اول السنه. الغابه رح اترككم اياها سربريز المره الجايه تما نحرق كل شيء اليوم. يلا هيدي البربريس اللي حكى عنها قبل شربل. شربل بربريس مش برباريس. باللاتيني بربريس ليبانوتيكا. بس بالعربي بيقولوا شرش البربريسي او كذا. هلا خلينا نخبرك اللي خبروا شربل هون شغله كثير مهمه الكل اللي عم بيحضرونا يسمعوها، بعدين ما نسالوا سؤالين لشربل. هلا سالتك اذا رح ننزل لتحت بس مش مشكل، يعني لو عندنا كوز كنا بنشوف انه الكوز بيتفرفت وفي بقلبه لكوز يعني البذره الارزه فيها مثل هليكوبتر او شيء بخليها تطير. هي رح تطير. احمد الهاشمي كمان هون. وات ان اميزنج فيديو. هول ناس بعرف قديش بيحضروا، بعرف قديش بيحبوا اللي بنعمله، واليوم عم بحطوا كومنتس فور ذا فيرست تايم. فيري فيلينج براود. هلا بندوقك البربريسز بس تنكمل يعني. رح فرجيهم بس هودي كمان الورق يلي عم بتكبن هيدي البربريس يلي اذا بتنتبهوا هون بلش يعمل ديكومبوزيشن، عم بصير مثل انوس يعني مثل مواد عضويه، ورح يأمن كل الغذاء للارز اللي وقعت هون. هلا انا عم جرب اقطف هودي في عذاب لانه شوك كثير قوي، بس قد منهم طيبين هاو تستاهل العمليه. انه طارت بذره الارزه، افترض قشطت على الارض هونيك، يمكن كان اجى حيوان اول ما تطلع رح يقتلها وغزه وهيك يمكن ما تفرخ. اذا طلعت هون هلا نحن شايفينها ميبسه، هي بتكون يعني بس كلها شوك. طلعت هون ونزلت، اول شيء مثل ما بقول شرب الورق عم ينزل بيعطيها غذاء للبذره. ثانيا اول ما تفرخ وتطلع ما بقرب المعز عليها وهيك حميها البربريسه. يعني مين في يفكر قد الطبيعه بتعملها هالقد حلوه، حطت نبته شائكه حواليها ما بتخليهم يقربوا. وضروري هالمره تدوق البربريسه، دوقناك اياهم مرتين قبل ما كانوا مستويين. هلا بدنا اياك تكسرها على ايدك تشوف الاحمر وتدوقها. لا هلا يلا انت كسرتها على ايدك وخليت ايديك ورح تطعميني اياها. طيب ها ليك هيدي بس تنفرج الزومات كيف بينزلوا كله. اوكي وهيدي بيعملوا منها مثل شراب التوت. روش صح. يس. هلا على فكره بس تخبرك شلشل البربريسه بيكون هيك كمان اصفر وكمان بيستعمل طبيا. دوق واحده وخبر. اذا اكلت هول شو معقول طبيا؟ بدك تعطيني كاميرتك مع الاحمر؟ لا اكيد. اخر دراسات عم تحكي عن البربريس ليبانوتيكا شلش وقسم من القسم الخضري فوق لمرضى الالزهايمر، وكثير في دراسات عليها هلا عم تنشغل. عم بحكي على الليبانوتيكا. يعني نحن اكيد ما بنشجع سويتنس، ما في اسيدتي كثير قويه، في مروره بتجي من البذره، ويعني انا بتخيلهم هول مثلا مخلوطين مع شويه جرانولا اند هوني. كيف؟ بس عم نحكي عن نبته اندمج تو لبنان ونحافظ عليها ما نقبع الشلش كيف ما كان ونخليها تستمر. بس هيدي اذا تقطفت كمان فيها تعطي مردود ماده، بس بدها واحد يقطف بلاي ولا يعمل شوي منها. سؤالين للشربة على السريع. اولا اذا التربه اسيد او لا، اذا الارز بحب التربه الاسيد، وثانيا نخبر عن الكواز المال الذكر والانثى متى بيطلعوا وكيف بيصير التذكير تبع الارز. اوكي. الارز بالمبدا شجره قويه بتتحمل معظم اصناف التربه، بس بتفضل اكيد التربه يلي بتصرف المي، يعني الارض المبحصه بالمبدا. هلا هوني ارض اذا بتشوفوا ارض طينيه ثقيله، بس لانه فيها بحث كتير بتهرب المي، وبالتالي كل ما كانت التربه غميقه وبتهرب مي بيعيش فيها الارز كتير منيح. الارز فيها تعيش من pH 6 ل pH 8، يعني من ارض اسيديه لارض
قلوية مثل ما بنقولهم بالعربي، يعني قادرة تتأقلم مع أي نوع تربة موجود، المهم تكون تربة غميقة وتربة بتهرب المي. هلا بالنسبة للكواز عنا دايما على الشجر، شجرة الأرز هي بنسميهم ديويك، يعني موجود زهرة الذكر والزهرة الأنثى موجودين بنفس الوقت على نفس الشجرة. هلا هوني لأنه بعدهم ما عتيوا زهر منا قادرين نشوفها. زهرة الذكر بتبقى شوي رفيعة ومطاولة، بفصل الخريف بتكب الرحيق تبعولها أو البولان اللي لونه أصفر، وبالتالي بتكون عم بتلقح الزهرة الأنثى. زهرة الأنثى اللي بدها توصل بآخر بعد سنتين للكوز يلي نحن بنعرفه، الكوز البالغ يلي بده ينتج البذور الأرز. اوكي سو بده سنتين تيستوي مثل ما بنقول كوز الأرز قبل ما نبلش البذر تصير ريدي انها تروح على الزرع. يعني conclusion of the day. كونكلوجن بدنا نقرا كوت. يلا. اوكي ما بعرف اذا الشارب بده يعمل كونكلوجن، بس نوت اوف ذا داي عندنا بعد لايف. اكيد اكيد. ايه اوف ذا سيشن او ما ابيزود. session. تفضل انت انهيتها، نحن ما ننهي بكوت. Le juste poussera comme un palmier, comme un cèdre du Liban, il grandira. حلوه هيدا، عندي اياها باللغات كلها. كالزهر ينمو كالنخل ينمو ومثل أرز لبنان، كالزهر كالنخل يزهر ومثل أرز لبنان ينمو. اذا بدك انطوني هون عم بقولهم بثلاث لغات موجودين هون. هيدا الخشبه انا مصورها بمرليشا. The righteous flourish like a palm tree and grows like a cedar tree of Lebanon. هلا مش هيدا اللي انا بدي انهي فيه بس. ثانك يو شربل. بتعقد ساعتين اليوم من اغنى ما يكون. ثانك يو سو ماتش. ميرسي لكم، ميرسي من لجنة أصدقاء غابة الأرز لكم. عرفتوا اللبنانية صاروا بيعرفوا كتير منيح، وعرفتوهم اليوم زيادة على غنى لبنان، غنى هيدي المنطقة، وشو ممكن كل إنسان يقدر يعمل ويكون عنده هيدي الأرزة هون بحد أرز الرب. بدك تضربني بحجرة؟ لا؟ يعني أنا وكنت مرة محضر حلقة، لقيت هيدا التكست بالفرنساوي ما لقيته بالعربي. هيدا تكست انكتب بال 1920 وقت أعلنوا دولة لبنان الكبير، أوكي؟ بيقولوا رح أوريه بالفرنساوي بعدين بتساعدوني بالترجمة. أن سادر عم يحكوا عن الشعب اللبناني. Un cèdre toujours vert, c'est un peuple toujours jeune, en dépit d'un passé cruel. سوري صار عنا عطل تقني. من بعدها Quoique opprimé, jamais conquis, le cèdre est son signe de ralliement. Par l'union, il brisera toutes les attaques. أنا بحس هيدا الشيء لازم نتعلمه منه، يعني مثل هيدا الأرزة، مثل عم نقول إنه عم بقولوا إنه نحن مثل شعب أخضر مثل الأرزة. مزبوط عنا ماضي كتير أليم، كتير ناس جربوا يستحلونا وكل هيدا الشيء، بس الأرزة هي سين تبع تجمع تبعنا. إذا نحن كنا وقفنا حد بعض وبنرجع بنربح على كل العالم، وهيدي يعني بنقدر نربح على كل أتاك اللي عم بيصيروا علينا، ونطلع دايما نتعلم من الأرزة تضلها خضرة شامخة بالجبال تبعنا. ما بتصور في شيء نتعلم منه أكتر من الأرزة والزابة أكيد، بس إنه اليوم موضوعنا عن الأرزة.